يوم تاريخ 1/8/2022، صوب منتزه فيرلايتن في ريف سالزبورغ. الله الجو غاية في الإبداع والروعة، يا ربي لك الحمد. الشلال من فوق نازل. هذا الفقرات الضاحكات. عجيب، سبحان الله، ما أعظم الله سبحانه وتعالى. تابعوا على أخواتكم يا يوسف. هذا أبو جيكوب، وهذا المنتزه. وقف وقف، بالهداوة بالهداوة حبيبي، بالهداوة بالهداوة، السالفة مو بالعفرته. هلا ابو يعقوب، ابتسامة الصباح. ايوه ممتاز. شوف الالعاب هذه حلوة، متطورين عليها. السلام تمام.